سلام شيرات، مرحبا بكم. كي راكم؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. نتمنى الوصفة تاع اليوم كي تدخل عليكم تكونوا بالصحة والهنا، وان شاء الله غادي ديريها في هذا رمضان باذن الله تعالى. واش هي؟ خميره ولا الكسرة ولا المطلوع، كل واحد وكيفاش يسموه. طريقه سهلة مع كل اسرار نجاحها باش تخرج لك حمراء كيما هكا ماشي محروقة. صاي انت ما عليك ديري غير الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلك ما كل هو جديد، وكملي معايا الفيديو. بسم الله. شوفي قضبي هنايا، انا درت هنا زوج غرفيات تاع سميد ارطب، سميد رطب. صحيح انت الا عندك سميد متوسط ديري غرفيه فرينه وغرفيه سميد متوسط. صحيح كاع ما تبحريهاش على عمرك. نديرو هنايا كي رانا في البرد، درت مغرف وشوية تاع خميره تاع الكسرة باش تعطيك الاحمرار. هي السكر، الاحمرار هو اللي يعطيك السكر، ما يحرقلكش العجينة صاي ولا ما يحرقش الخبزة تاعك. لمي العجينة تاعك بالماء دافي، رانا في البرد ديري الماء دافي. صاي انت ما عليك هنا لمي العجينة. وخليني نقول لك قناتي سموها مطبخ وتدابير ام عبد الرحمن، ترحب بك عندي. ما تنسيش ديري الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلك ما كل هو جديد ان شاء الله يا ربي. هنا كما كتشوفي حبيبتي درت الملح، هاك ديري الملح ولمي العجينة. الملح ما نقدرش نقول لك حبيبتي، بالك راجلك يبغى شوية مسوس، بالك يبغي الملح حبيبتي. علاش باغي ندير لك فيه la tension؟ ديري شوية مسوس حبيبتي ولا ديريها لا سانطا كامل. صايي ما ديريش عليا انايا. هاك عجني العجينة هكا بشوية كيما نوصيكم دائما، كاش غده خرجيها في العجينة. صاي ما عندك ما غادي ديري، كتبي العجينة تاعك وعطيها الحس وكاش تخميمه هنا خرجيها في عجينتك، ما تهبلي روحك ما والو. هاي هنا كي عجنتها شا درت لها؟ درت لها واحد المغرف ولا زوج تاع الزيت. هاي الزيت تاني يعطيها الاحمرار ويعطيها البنه، اش تنقول لك، ويخلي لها في الهشاشه. هذه هي حبيبتي. هاي هنايا كي تعجنيها قرصيها ديريها قرص. انا طاحت لي زوج خبز درتهم زوج قرص كيما كتشوفوا. واش رايك حبيبتي نعطيك هاد غادي نخدم لك هاد الطريقة كيفاش خدمنا هادو اللي نقرصوا فيهم الكسرة، طريقه سهلة ومبسطه باذن الله مع مطبخ وتدابير ام عبد الرحمن. غير الاقتصاد هذه هي حبيبتي، ما كاش حاجة منها اسهل. صحيح انتيا لا راكي هنايا في اليوتيوب ديري لي اشتراك وفعلي الجرس، ديري لي لايك، خلي لي تعليق تبريدي ماكي تبريد. ولا كنتي في التيك توك تاني ديري لي قلب ديري لي متابعه، ولا كنتي تاني في الفيسبوك ديري لي متابعه وخلي لي j'aime وخلي لي تعليق كيما انتيا الزينة. الا كان قلبك ماشي زين ما تخلي لي لا تعليق لا قلب لا j'aime، لا يديك لا يردك. هذه هي شوفي وتغدي وجي خارجه. هذه هي انا نعرف المسمومات ديال كيما هاك حبيبتي. هنايا تخليتها طلعت، كي طلعت بديت نطيب فيها. ديري الطاجين تاعك وطيبي عادي. شوفي كي خرج حمرا، الله الله ما تحشمكش حبيبتي في هذا رمضان هذا ما غادي ديري لهم تقولي شوف تهضري بلا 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 بلا. لا حبيبتي ولازمني نوريك الوصفة ولازمني نهضر معاك ولازمني نروج في قناتي ولازمني نروج على تيك توك ولازمني نروج على الفيسبوك تاعي حبيبتي. هذه هي صح حبيبتي، نموت عليك. وهاكا انا نبغيك تكوني ساجيه في دارك، نبغيك تكوني قازه وحبيبتي، كوني قاعدة في دارك، طيبي عجني، ما تقوليش كيف فنيانه، ما تقوليش راني مكتئبه، ما تقوليش مانيش قادرة، ما تقوليش ما عنديش ال moral تاع باش نوض نعجن. لا ال moral ديري باش وليداتك، ها كوني قافزه لولادك حبيبتي، ديري الشطارة وريهم وحده قلت يدك حبيبتي. انا نقول لك تبقى على خير، نتلاقوا في ساعة زينة فيديوهات واحدة اخرين. نموت عليك حبيبتي، ما تنسيش ديري لي j'aime حبيبتي كيما انتي زينة، ولا كنتي في التيك توك ديري لي داك القليب كيما قلبك الزين. نموت عليكم الشيرات، الله يحفظكم وانتظروا الجديد ان شاء الله. تبقاو على خير، مع السلامة.